باهي نتقابلوا بعد entraînement. بالطبيعة bien sûr احنا في نفس البلاصة. شوف خليني نجيو معاك، ما عنديش خلق. الله يعينك يا عم بشير، ما تنساش تخلصي بالكريدي عاد. الناس يا رجال ان شاء الله ديما فرحانين اخويا. صباح الخير يا ابو درنا، عايشك قدور. دار يا حموده واخويا غالي، عايشك خويا العزيز. خويا مرحبا. يا عم خويا هيا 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 شوي هات يا هيا. صح صح. لا يا كاكا. ايه يا اخويا يعطيك الصحة. عايش. هات عليك هات. شورو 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 يتاكل بك شورو. هات. ابو الشورو مزيان وواعي عبورو. برا خويا حط غادي. لا يا خويا. لا يا كاكا. ايجا منا ذوك البنة، ايجا منا. يا باب الليلة مش ماشي حاجة قلوب وما جاش. صباح الخير خويا كدو. نهارك زين لله. نوزن اختي حويشه. نشوفوا برا تو نرجع لك. مرحبا بلله. صباح الخير اختي عزيزه. صباح الخير سي حموده. هيا تفضل. ليه ولا ما صارها؟ شنو اختي عزيزه؟ راك في مقام مرت خويا، انت تعرف المعصل المرحوم عندي. هيا عاد نتغشش. هيا. ربي يفضلك الاولاد سي حموده. عزيزه سلمني على الاولاد وبوسني هاك العروسة. ربي يعينك وبالسلامه. بالسلامة اختي عزيزه يعيشك. هاو الشور هاو الشور. حموده هالايامات ماكش عاجبني راهو بالكل. علاه؟ ريت المفجوع مشيت نكوي في سيد الحلفاوي. لا مش سيد الحلفاوي، انت في بالك وانا خوك قدور في بالي. انا ما في بالي بشيء. كيفاش ما في بالك بشيء؟ دي الحومه كاملة في بالها بحكاياتك. الو هي معك حموده، عندي شورو اليوم 2 كيلو باهي، تو خليهم لك في حانوت الحنيش. تهنى هيا بالسلامة. يالا يا اختي يا مدام. نعم. نضرب روحي انا توا. قل كي تشد انت كعبة الحوت هكا وتمرسها مواضيع السلعة ونضيع انا. تفضل. شنية ماركتو هالحوت هذا؟ ماركتو؟ اي ماركتو شورو. شورو يلا. شورو؟ اوه وش بيه هكا هالشورو؟ وش بيه؟ اش خاصو؟ ولا امه متوحمة على بو كشاش. شورو شورو يتاكل بك شورو. شورو وشباب وواضحة اموره، راهو 3 دورو يلا. بسم الله العظيم هذا شورو؟ اي وبقديش بربي؟ 1.5 دينار. واه اش ثم ب1.5 دينار؟ يا اخي مغطس في الذهب. لا ملقم على الكروفات يلا. قداش نوزن لك؟ على منطقك الحلو الشورو هذا ما حشيش بيه، قولوا انت. امان تو نلحلح بيك يلا. مسكينه حده. يا حموده يا ودي وسع بالك، التجارة يلزمها وسع البال. الكليونات اللي كيما هذه ما حشيش بيهم انا. هذه نحلف عليها الحوت ما تعرفوا كيف تصور. اش علينا تو؟ قل لي اش عملت في موضوع السكنة الجديدة؟ عجيب يا رسول الله، فماشي واحد يبعث له ولد اخته جواب من الخارج ويقول له يا خالي سيب عليك ماك البيت في وسط بيت، ها ومشي تمتع فيك البرطمان اللي عندي العزيز والغالي، ويقول لا. وحوب واحد هما ليا كس ما كثرت تسكت في كس من غاد. يا ودي خليه يستقات عليه. يستقات كي غادك حاله عاد شري له رطي الحوت بابا. يا ودي تشبين واحد يمسك يسمع حسك. يا ودي الاولاد كبروا، هزهم خليهم يمشيو يشوفوا دنيا اخرى وعالم اخر. يا قدور متفاهمين، سليم ولد اختي محسوب ولدي، دي انا اللي مربيه. اما اخويا هو توا عايش في الخارج، كي تحكم له حب يرجع لتونس وفد من الغربة، ايش تحب نعمل انا وقتها اخويا؟ يا ودي من هذاك الوقت يعمل الله لي، تعطيهولي هذا ولد اختك خلينا نمشي انا نتمتع في بلاصتك يا خويا. والله يا قدور خويا صحيح البلاصة غادي غالية وعزيزه، اما جو حومتي وحده يستحيل نبدلو انا اخويا. حموده المجيرة اختي منوبيه شنو رايها؟ لا حتى مرتي منوبيه حابة تنقل، ما داروا بها الاولاد واثروا عليها. ياك هو كي هي شاهيه والوليدات شاهين، ولا نعرفك عاد ما تلبيش العصا في يدها، هي انا باقي اللي يمشيو. انا ما يحكوا فيا حد يا قدور، يستحيل النخل ناين ناين ناين. بابا نحب. غادي تصرف. ايش هز؟ تصرف شعب شوية امشي. تصرف شعب شوية. علاه ما جبتناش على الباب الرئيسي من غادي على الشارع الكبير؟ صحي شره هالبيت. النوبيه ماك تعرفوا نحبوا الستر، انا جبتكم من باب ترى بعد شوي، سامحني يا عشق، سامحني. هكا التلفزة يا غلطة عمري. شو مدخلني انا بابا؟ تباريتاش بنتك سلسبيل. قوم انت قوم، والله ما نوريك. قوم. عليه يا وليدي التلفزة كيك عليه 10 كمبيالات مازالوا ما هماش خالصين، جديدة جديدة عليه. يا امي تكلم شوية، بابا قال لك الناس راقده. هاي الناس الكل شعلت الضوء، اش فاهم نعمل لك انا؟ نحب لك اللي قلبك توا. يا سي حمودي، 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 يزي كنتي لسياحك يقيم رقود الجبانه وقته توا، يزي. تعملوا هوني؟ ايه كنا فيك انت يا انا؟ ايه نعم لا بابا ماكش قاعد تشوف، هبطنا باجاجنا وطالعين دارنا جديدة. داركم هوني؟ لا في الرباط الاخر، اما احنا حابين نهبطوا الباجاج هنا ونرجعوه لغادي، نحبوا نتعبوا، حلوة هذه. عجب. وين العساس؟ وين العساس؟ سامحني من جد باش اسمه هوني؟ كان نكتب عليه ما عندناش الحق نسكنوا هوني، ناقصين اوراقه. هكا معناه تسكنوا هوني وانا ما في باليش. ها؟ وين العساس؟ وينو العساس؟ وينو؟ الو الو سي الهاشمي. ايه كنت نراقب في الوضع عن كثب. علمي عنك لا ادري، العساس ممكن يكون نائم كالعادة يعني. ليه يا اخي فاش قام الامن توا؟ فاش قام؟ مادام هذم جاوا عقاب الليل معناها عندهم فتحهم وعندهم الشقة بتاعهم. به بادئ اذا بدا غدوه نعملوا اجتماع طارئ على الحكاية هذه. هذا من ناحية. من ناحية اخرى يا اخي خليني انا نمشي نزيد نجمع المعلومات. تو غدوه. اي ليلتكم سعيدة. هيا يا عبد الوهاب هزك الجرايه، هيك خفيفة. لا يا سيد، هزها مش من اختصاصي انا. اختصاصك يعيشوا طبيب المعدة. شوف يا تعاوني وتهز، ما كانش مانيش مخلصك انا. هكا ما تخلصنيش، على كيفك هو. ما على كيفك انت، كيما قلت لك يا تعاوني ما كانش لا. يظهر لك رانا ولاد حومه راهو يا سيدي. تو نزيدك حويجه. كي ولات هكا مشات معاك. يعيش اخويا عبد الوهاب. سندس هز القصعه على امك. كيف قصعه؟ انا نهز قصعه؟ امي ما تبكيش ما تبكيش، هاني انا هي اللي هزتها. انا نهز قصعه؟ لا بنيتي، انت تهز vase نوار، تهز وقيه بندق، تهز الخفة ذاي نتاع السلد الولد على كرايمك. يا سي حمود اخطاها، هاني انا هي اللي هزتها، اش قاعدة نعمل انا؟ وهي بها؟ في داء الحنة ولا لوس البكالوري ما عادش يهز القصعه. تي شو ضعيفة مسيكنه، ما تنجمش تهز قصعه، كان تهزها ما تحي وياها. تحي وياها؟ ضعيفة. هيا الناس كل تهز ال bagage، هيا وانت هز القصعه، هز القصعه. هيا عبد الوهاب هز هز. والتلفزه بابا ما زال فيها التلفزة حاجة. هيا امشي امشي. تاخذ بعد. راجل اسبقك الروح للطابق الثاني. الاسانسور موجود واحنا طالعين في الدروج. عوج الحق. اسكت اسكت اسكت، لو كان يسمعك بوك الا ما اسمعها ابوها وقيدها لها كريدي. استنى نطلعوا لفوق ونتحاسبوا على كلمة عوج. وفيتش يا طفلة توا وظلمت همك. اش عندها قالت يا ناري؟ غني حرام غني. لا قالت يا ناري نقرز وتبتب وتقولي تغني. وانت كيفاه عرفت؟ بنتي ونعرف ريقها. غلطنا في الطابق، هذا الطابق الاول. Qu'est-ce qui se passe? Bonsoir, madame. Ça va? Les enfants, ça va? Une famille, ça va? Toi, vous, ça va? Ça va? Moi, ça va. Bonsoir. Oui, ça va. Alors là, ça va, je vous remercie. Moi, Hamouda, poisson, chourou, manger, bourchourou. Ma femme, ça ma femme, Manoubi, قول لها bonjour. Dis bonjour. Dis bonjour. Bonjour. Bonjour, بابا, bonjour. Hein? Bonjour. Oui, c'est ça. Bonjour. S'il te vous plaît, deuxième étage. Ça, c'est le premier. Alors, le deuxième, c'est en haut. Le deuxième, فوق. فوق. Merci, merci, très, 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 très beaucoup. Merci beaucoup, madame. Très, très, très beaucoup, madame. Yes, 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 yes. Yes. شقال؟ Qu'est-ce qu'il a dit? Pas grand-chose. Deuxième étage, s'il vous plaît. أكاهو؟ أكاهو, c'est tout. ما قالوش جاو يعملوا هنا في عقاب الليلة؟ Non. زعما باش يسكنوا هونيا؟ شكون يعرف عليه؟ سي حمود ما قلتليش عاد يا اخي انا غلطه ولا انت سالت المراة على طابق ثاني؟ لا ماكش غلطه. تسال فيها الويه زنقه في الرباط ضيعتها، ما كنت في الطابق الاولاني وطالعه على الطابق الثاني. نعرف يا اخي باش توريني. انا بالعاني حبيت نحل معاها هضره. وتحل معاها في الهضرة الوية الوية الوية. عجبتك القوريه على الخلوط ها؟ تحل معاها في الهضرة. شنو منوبيه؟ مشروع غيرها. هذاك بالعاني حبيت نوريها لان انا نعرف نرغي بالقاوري. مش غدوه في الايام ما تنجمش تحكي معايا بالاميه. اطلع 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 انا نرجع عليك انا بالعربي. اطلع عليها بالقاوري. يا منوبيه يا منوبيه. بابا عليك ايه؟ يعيشوا عبد الله. هاي اهو بالزيت. يعيشك. عطا. ربي يفضلك، يكفرهم عليك، يرحم والديك، فضلك صغيراتك، ان شاء الله في حجه. اسمع، كمل هكا ادعي بالخير لين تفوت ال rond-point. يرحم والديك، برا يزيدك في غناك، برا ربي يفضلك، برا كاكا. يرحم والديك. هيا عاد، هيا برا عاد يزن، عاد يزن، كثرت. هاي تصبح على خير. تصبح على خير. تصبح على خير. اسكت اسكت. مسيك بالخير. خوك حموده وهذه الفاميليا، شورو يتاكل بوك شورو. يا جماعة ندخلوا بسم الله الرحمن الرحيم. سيب اختك، سيب انا جناية جناية. ادخلي مهلكتهم كلمتي. لا انت تعطف الخير. حسب الحال المرأة. عليك حموده خرطة خرطة. حتى انتوما قيمكم الحصة؟ شنو لالا؟ واقفة تصنت انتيا؟ تعود تدخلهم ترقدهم في فروشاتهم؟ قلت لهم لالا ما حبوش. ما حبوش؟ على كيفهم. عمر هز اختك وبرا مشيو كملوا نومتكم. ابو زاد الشيف. هادي هادي يا هادي قوم، عشان ما برد دمك. هادي شو شفما؟ ما سمعت شيء؟ نزلت علينا عقاب الليل، صياح وعياط وتفرقيع وانت تقول لي شفما؟ صدموا. برا شوف لي مشاه، سكينة، تورنفيس، مطرقة، شوف حاجة جيب. منشاه، تورنفيس، عجب، الصادق يا راجل. يا بنتي مش قلت لي. ظلموا. يا هادي، أنا نحكي لك على اللي هدوا على البرطمان اللي بجنبنا يا هادي. صار. هذيك هي الحكاية. سارة، سارة، قوم، يقوم، يقوم، راني نعرفك تمثل عليا، نعرفك. هادي، يا هادي لو كان شفتهم يا هادي، يا هادي لو كان شفتهم، جيبوا معاهم خشاشر هكا، هكا يا هادي، وهكا، هكا، هكا يا هادي. هادي، زعما هذوكم أولادهم الكل؟ ما نظنش. هذوكم لازم نشريو ولايد منا ولايد منا، دبروش ولايد من عند الجيران، من المجازان، 100% هذه شنو يا جماعة. يا راجل قوم، يقوم، اعمل حاجة، انت قوم. نعمل حاجة باهي. برا شوف لي زلات. زلاطة؟ خليني نهد عليهم ونطردهم. يا رب يا رب، راك مش تهبلني، راك مش دخلني، مش خرجتني من عقلي راك. بلاش تحبني نقول لك. الناس يجيو عقاب الليل، يحلوا برطمان، يسكنوا ولا يطلوا، يشدك انت العصب الواه، نحب نفهمك. الواه؟ يا ربي يا ربي، عجب بلاسكي هذا يصير فيه هكا؟ يا هادي يا هادي وكان شفتهم يا هادي، بلاسنا اللي يقول لك وسطنديك يطيح قدره ويتكب سعدة، وانت مولا تهمجوني. بالك بلاس بابا هو. لا هادي جبت فيها عندك الحق. اش تقصد لالا بالكلمة هذه؟ ما نقصدش. قوم تحرك، اعمل حاجة، كلم ال syndic، قيم العساس، تلفن للشرطة. تقوم تقوم، اعمل حاجة يا راجل، تقوم. حول ولا قوة إلا بالله. باهي لالا باش نعمل حاجة. تعرف كيفاش؟ برا جيب لي ستيلو ورقة ministre. Ministre؟ لوين؟ باش نكتب لك شكوى للأمم المتحدة. وتهنى، قاضيتك مقضية. عندي صاحبي يعرف كوفي عنك، أو نهنيك. جامي نقول لك يا هادي، ارقد. ارقد خير. راني نعرفكم ما كمش تاع سكنة هوني انتوما. تعملوا في الحس والناس راقده، راهو عيب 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 وعار ودي فغندي. تي خلينا نعملوا جو يا بابا، تي مازلنا كي نقلنا جدد. تي امان بابا، امان بابا. لا يا بابا عاد هات شوية موزيكا. نعرفها نوبتك عاد. احسن يا ناس. امشي عاد. تو نعرفها نوبتك، نعرف. تعرفوني ما شفتش روحي. امشي. يا تكرهوا. يا حواد يا حواد. وهذاك هو الحل، على الصباح تبيع البرطمان وتنقل. تجبد عليا بالمرتاح في عوض تقوم تسكتهم اليوم. شنو؟ كبش نتاع نطيح انا عندك. من غير ما تقول لي انا شنو. يا طيرة سعد، يا سعد، يا سعد، يا سعد، يا سعد. Votre service, l'artiste. صباح الخير. صباح الخير. قول صباح الخير بالليل. شنو هو سعد؟ تجبد فيه خميري؟ لا لا يا سي حمامة، فايق انا، عيون لا تنام، ما نرقدش. ها انا محلولين. امان يا سعد، عيني عينك تمشي على الشريطه دي، هاني شديتك ما تلبس. ابدا مستحيل. بالله مرة توا كنت نسمع فيك تغني في حمامه في الراديو. مادام كنت تسمع فيه في الراديون عندك الحق. شد. شد روحك، شد روحك. شوف، رد بالك من عبد الرحيم لا يفيق بيك ويعمل لك فيشه. شوف وتولي تطبع. عايشوا l'artiste à votre service. هذه نغمة بياتي. لا، هذه نغمة نوامي و normal. اش فما هالتنقيز والدقان الكل اش تحبوا؟ يسلموا عليكم بابا ومامي وقالوا لكم اعطيونا chignon. Chignon؟ ما عنديش شينيون، برا قول بوك وامك. ما قلنا ما عنديش شينيون، اش تحبوا اخر؟ قالوا لكم كان ما عندكم شينيون اعطيونا مطرقه واربعة مسامر بوستة. وستة ما عنديش البوستة لله، برا روح. اش تعمل؟ مازلنا لا نوقزنا ولا دقينا وانت حليت الباب. بالله امشي من قدامي. تضحكوا؟ هادي هادي. والله العظيم سمعت جيرانك الجدد شي يحبوه؟ قال لك شينيون ومسامر ومطرقه بوستة. لا يا سحر، حاشاك يقولوا مسامر بوستة، وانت كان فركست مليح في الصندوق راك لقيت. يا سحر راهو جار للجار رحمه. عايشك رحمه؟ هذوم نقمه مش رحمه. والله ايش باش نقول لك يا سحر، انت راك كبيرة وتعرف خير في الامور. كبيرة كبيرة. شنو اخويا؟ هذا ما عادش فيها، قلت لك يا مدام بقاسك برشا. شنو اخويا؟ شنو ذي برشا؟ شوف 5 وخميس جبت انا ما جبت صحاح. انت بس ليه عندك يا حبلو كاميون يا مدام مش تاكسي. برا عادة على شكون صبحنا اليوم؟ شبيك يا خويا؟ اشبيك؟ اشبيك باللي طلعت معاك وانت شدت لي في نفس الحكاية؟ علاش معمر؟ ما دامك واقف في المطار معناها مستعد ال bagage هذا واكثر باهي. يا ولا حلول يا ولا حلول. جاية من غادي شواوني عزيت في ال bagage، نخلط لهوني افكوني شطرت باش وتزيد كاملة علي انت نقصدتك انا مناظر. اش قلت مدام؟ مناظر؟ مانيش نحكي عليك انت خويا، نحكي على المناظر الطبيعية حلوة برشا. شنو نعمل؟ نهبط في ال bagage. ايه عاد تحطهم غادي في القاعة. مالا فين لاله؟ قول لي تحب نوصلهم لك للدار زاد. علاش ليه؟ هز هز يعيشك، دخلهم البلاص حذاك الدروج، هز. الله يبارك. عبد الرحيم، عبد الرحيم، هاشمي، وينو؟ وين مشاو؟ عبد الرحيم، اسم روحك عايش خويا. اسمع، هاك ال sac الاخرى اللي كراو فيها بالله وبدات تتكسر عاد. شيتو غالي برشا فلوس هذاك. عبد الرحيم، حير، سيح ريقك، سيح لي ريقي. هاشمي، هيا فيس عاد اخويا، اضرب روحك مازال هاوكا غاش. هيا هيا برا عايش خويا برا. هاشمي وين مشاو؟ حاجتي بكي وجهي خبشوك خطاطي. حير حير، تي وين مشاو؟ عجباشي توا ما نلقى حد، هجوا كلهم. واه يا فارغة، شكون باش نبيع؟ هاشمي، هاشمي، سيحولي ريقي. طيب يا خويا برشا ايدي، برشا قداش يلزمك خويا؟ 10 دينارات يا مدام. قلت لك 10,000. الواه جبتني من الحمامات انت. ال compteur قداش فيه؟ هو ال bagage والشيء الكل جاك شوية. شوف خويا 4000 ونتسبب به يا معاك زاده. باهي والله نطمع فيهم الفلوس انا. شد شد بركة واحمد ربي. تعرف كيفاش مدام؟ بلاش. الحق على رحمه الوالدين. من الجماعة ماكلين الدنيا مستحرين بالاخر. تركي كلها هبطها. شبيه يا اخي راجل كلب؟ ايش اخويا باهي خويا؟ هاو 5000. 5 يا خويا 5. شير صار هو. عبد الرحيم، عبد الرحيم، يلا لا شيء normal. اثنين شيء normal. ثلاثة شيء normal. عجب، غبت جمعة على البلاص دخلت بعضها. concierge مش موجود، l'ascenseur معطل. تي شنية الحكاية ذي توا؟ يا عبد الرحيم، عبد الرحيم. به انا نوريك نساش تعمل اليوم. لحظة يا مدام، هات عليك هات. استنى شوية عليك هذوكم، زيد هز هادي معاك. هيا خويا يا مدام راني. واضرب روحك يا عايشة ورايا. يا مدام راني ما هي صافي.